هل نقدر نتخيل لون ما شفناهوش قبل كده؟ مساء الخير، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم بعد منتصف الليل. النهاردة هنجاوب على سؤال: هل ممكن نتخيل لون ما شفناهوش قبل كده؟ العلم بيقول إنه عقلنا سجين للحواس اللي ربنا خلقنا بيها. إحنا بنشوف الألوان من خلال خلايا في عينينا بتستقبل تدرجات الأحمر والأخضر والأزرق، وأي لون في الدنيا هو كوكتيل من الثلاثة دول بس. لو جيت أقول لك دلوقتي تخيل لون جديد مش موجود في قوس المطر، هتلاقي عقلك أوتوماتيكيا بيجيب درجة ما بين الموف والأحمر، أو درجة فسفورية غريبة. بس في الآخر هي ميكس من اللي أنت عارفه أصلا، اللي هو الأزرق والأخضر والأحمر. بص يا صديقي، عشان نجاوب على السؤال ده بجد لازم نفهم إن عقلنا ده عامل زي الموبايل، ليه إمكانيات محددة، وآخره في الصور والألوان معتمد على السوفت وير اللي نازل عليه. الإجابة المباشرة والصادمة هي لأ، مستحيل نتخيل لون جديد تماما ملوش أصل في اللي شفناه. وتعال أقول لك ليه. إحنا كبشر عينينا فيها 3 أنواع من المستقبلات الضوئية بس: أحمر وأخضر وأزرق. أي لون بتشوفه في حياتك هو مجرد خلطة من ال3 دول بنسب مختلفة. لو حاولت تتخيل لون جديد مخك غصب عنه هيروح لدرجة ما بين الموف والأحمر. في الآخر أنت بتلعب في المساحة المسموح لك بيها، ما تخرجش برا الصندوق. في العلم حاجة اسمها الألوان المحرمة أو المستحيلة، زي الأخضر المائل للإحمرار. مخنا ما بيعرفش يدمج اللونين دول مع بعض لأنهم بيلغوا بعض في الجهاز العصبي. العلماء حاولوا في المعامل يخلوا الناس تشوف الألوان دي عن طريق الأجهزة بتخدع العين، والناس اللي شافت الألوان دي وصفتها بوصف عجيب. قالوا إحنا شايفين لون بس مش عارفين نسميه، وعقلنا مش قادر يستوعبه. يعني حتى لما شافوه صناعي لسانهم عجز عن وصفه. الخيال عندنا عبارة عن إعادة تدوير للواقع. أنت تقدر تتخيل فيل بيطير لأنك شفت فيل وشفت طيور فدمجتهم، لكن تقدر تتخيل حاسة سادسة؟ لا، لأنك ما عندكش مادة خام ليها. الألوان نفس الكلام، أنت ما عندكش مادة خام للون اللي مش موجود في الطيف المرئي، فعقلك بيفضل يلف ويدور في نفس الدايرة. هنا بقى بنفهم عظمة وصف النبي صلى الله عليه وسلم لما قال عن ألوان سدرة المنتهى في رحلة الإسراء والمعراج. قال: ألوان لا أدري ما هي. الجملة دي عبقرية لأنها بتثبت أنه اللي شافه خارج حدود التصميم البشري. النبي صلى الله عليه وسلم بجهازه العصبي البشري في اللحظة دي شاف ترددات وجمال ملوش ملف في الذاكرة البشرية، شاف ألوان مش موجودة في الذاكرة البشرية. فكان الوصف الوحيد الدقيق هو لا أدري ما هي. الخلاصة، إحنا عايشين في أوضة متلونة بألوان معينة، عمرنا ما هنعرف نتخيل لون برا الأوضة دي إلا لما نخرج منها. وعشان كده الجنة فيها ما لا عين رأت، مش بس في الشكل، لا ده في الخامات والألوان نفسها اللي لسه عقلنا ما يعرفش عنها حاجة. وبكده نكون جاوبنا على سؤال: هل نقدر نتخيل لون ما شفناهوش قبل كده؟